السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعي الأوفياء، كنتمنى دائما تكونوا على خير وبخير وفي أحوال طيبة وصحة جيدة بإذن الله. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم كيكة او بسبوسه، سميوها كيف ما بغيتو، الصراحة كتجي من اروع ما يكون. تحضروها هكا لوليداتكم، عائلاتكم، ضيوف على غفلة، او تديوها هكا معكم شي بلاصة تكونوا غاديين ليها، الصراحة تحمر لكم وجهكم. شي حاجة اللي بنينه بزاف ورائعة. نتمنى انكم فعلا تجربوها. فكنقول لكم اخواتي ما تبخلوش عليا غير من les likes ديالكم وتعاليقكم الزوينة دائما اللي كتشجعني وكتحفزني اكثر واكثر. وكنقول للناس اللي اول مرة كيشاهد القناة او ليه زيارة لاول مرة، الى عجبكم اكيد المحتوى فكنقول لكم اشتركوا في القناة فضلا وليس امرا، وتضغطوا على زر الجرس باش توصلوا دائما بالجديد ديالي. نبداو دائما الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام، ونقولوا دائما بسم الله. كيف ما كتشوفوا معايا اخواتي، عندي هنايا واحد القبيصه ديال الملحة، ضفت هنايا جوج بيضات يكون بحجم كبير، وهنايا كنضيف كاس ديال سكر سنيده، وغادي نخلط الكل مزيان غير بالخلاط اليدوي. كيف ممكن هكا تخلطوا كل شيء في الخلاط الكهربائي، لكم الاختيار. المهم غادي نحاول نخلط مزيان حتى غادي يذوب لي هذا السكر مزيان، وعاد غادي نضيف هاد كاس مع مرش ديال الزيت. انا ما كنعمرش صراحة الزيت، الكاس عفوا مزيان، باش يعني ما كتجيش داك البسبوسه او الكيكه يعني ميدمه بزاف. المهم كتجي ناشفة، كتجي من الاحسن. هنا كيف ما كتشوفوا كنزيد كاس ديال الحليب، كاس ديال الماء طايب، وغادي نخلط كيف ما كتلاحظوا معايا جميع المكونات مزيان مزيان. وفي الاخير غادي نضيف هاد الياغورت بالنكهه ديال ال vanille، ممكن ديروا اي نكهة نتوما كتفضلوها بطبيعة الحال، او ممكن ديروا عوضه يعني الحليب ديروا كاس ديال العصير، لكم الاختيار. هنا كيف ما كتشوفوا معايا اخواتي، ضفت هنا نص كاس ديال الكوك يكون من نوعية هكا ديال نوعية ميدمه، باش يعني كيصدق معنا هاد الكيك هذا، كيجينا صراحة ما كيجينا شاحت من داخل. كاضافه اخيرة كيف ما كتشوفوا معايا، ضفت جوج معالق ديال ال confiture، صراحة كتعطينا واحد التعليقه لهاد الكيكه رائعة بزاف بزاف. وفي الاخير كيف ما كتشوفوا معايا غادي نخلط الخليط ديالي غير بالفينو، يعني الفينو اللي كنعجنو به وكنديرو هكا به المسمن، يعني السميد الرقيق جدا. بالنسبة للدول العربية اللي ما كيعرفوش الدقيق الممتاز كيكون هكا نوعية جيدة. هنا كيف ما كتشوفوا معايا ضفت يعني جوج كيسان عامرين ديال العنبه، وغادي نضيف الكاس الثاني بالتدريج، الثالث عفوا بالتدريج. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا كنوري لكم البنات يعني الخمارات هادو، عاد خديت هاد الباكيه هادي، يعني خديتها يعني البقال ديال اللي حدانا، يعني كيقولك كيطيحوا اقتصاديين. المهم خديتهم فعلا صراحة اقتصاديين، ولكن انا لقيت فيهم هاد الحبيبات بزاف، وكنضطر انني غادي نغربلهم مزيان باش يعني ما كيبقاوليش دوك الحبيبات في الخليط ديالي. كما كتشوفوا معايا كنبقى نضيف بالتدريج وانا كنخلط، يعني حتى كنحصلوا على واحد الخليط اللي يكون هكا ما يكونش قاصح بزاف، لان هاد الفينو هذا او السميد يعني كيرجع حتى كيتشرب، كنخليوه غير واحد شوية صافي وكيولي لنا يعني هو هذاك. كما كتشوفوا معايا هنا انا غادي ندير في هذا ال moule هذا اللي كيطلع هكا من الاسفل، وانتم لكم الاختيار كيما بغيتو فيما بغيتو ديروه. صافي غادي نكب الخليط ديالنا كيما كتشوفوا معايا، وغادي نحاول نخلي واحد شوية حتى غادي تشوفوا معايا في الاخير. هنا غادي نحاول نسطح هكا الوجه هكا ديال الكيك ديالنا باش يجينا متساوي. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا ضفت معلقه كبيرة ديال الكاكاو المر، غادي نغربلها باش يعني نتفادى ديك الحبيبات في الخليط ديالي. وصافي مهم غادي ندير هاد الخليط ديالنا في واحد ال poche باش غادي نقاد به يعني هاد الوجه ديال الكيك ديالنا. صراحة هاد الكيكه هادي درتها غير انا هكا، المهم باش نصورها معكم هاد النهار هكا، ولكن صراحة شوفوا معايا كيف قلت لكم ضيوف الغفلة جاوني اليوم الصراحة وكلاوها صراحة، ما نقولكمش ليها يعني شكروني ليها وبداو كيطلبوا لي الصراحة المقادير، وقلت لهم خليكم حتى غتشوفوا ان شاء الله، لانهم من المتتبعات ديالي، قلت لهم حتى غتشوفوا مع المشاهدين كاملين يعني الطريقة والمقادير ديالها. المهم اخواتي، كناخذ هذا الخليط هذا وكنحاول نجيب هكا على هذا الشكل هكا مربع، وكنعاود مرة اخرى كندير يعني غير كنطراسي كما كتشوفوا معايا في الاول بحال هذا الشكل هكا. المهم التزيين كيبقى دائما كنقول لكم على حسب الاختيار ديالكم واللي بغيتو بطبيعة الحال. المهم انا كيعجبني الصراحة التزيين بحال هكا. مرة اخرى غادي ندير لكم تزيين اخر ان شاء الله. المهم كما كتشوفوا معايا كنطراسي كيف قلت لكم، وعاد كنبقى نعاود من الفوق باش كيبانوا لينا يعني دوك الخطوط مزيان. فاش كيطيبوا لينا كيبانوا هاد الخطوط واضحين. صافي. المهم غادي نكمل كما كتشوفوا معايا الصراحة. المهم كيجي واحد هكا واحد الشكل مغاير على les cakes اللي كنديرو صراحة. كيجي صراحة زوين بزاف يعني بهذا الشكل هذا. المهم نتمنى يعجبكم حتى نتوما وتجربوه ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا هنا خديت كاوكاو مهرمش اللي حمرته هكا، ويعني نزين بها هذا الشكل هكا. وكذلك عندي هنا كاوكاو يعني اللي درت له l'arôme ديال ال pistache وكذلك الملون كما كتشوفوا معايا. ومهم لكم دائما الاختيار كيف ما كنقول لكم، او اللي متواجد عندكم بطبيعة الحال في الدار كتزينوا به. ممكن ديروا هكا الشوكولات، ممكن ديروا الكوك في الاول. المهم لكم الاختيار دائما. صافي غادي نكمل كما كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا حتى غادي نسالي ان شاء الله، ونتلاقى معكم من بعد ما غادي طيب لينا الكيك ديالنا بطبيعة الحال. كما كتشوفوا معايا من بعد ما طابت الكيك ديالنا خدات ليا واحد نصف ساعة تقريبا هكا، يعني ما خدات ليش وقت كتير. هنا خديت شوية ديال ال nappage، خديت هاد البلاصة يعني اللي بقات ليا فارغة هي اللي بديت يعني كندهن فيها. وغادي ندير في الاخير يعني الكوك. كما كنقول لكم دائما ديروا اي حاجة او لا تخليوها غير هكا، صراحة راه عاطيه décoration لي زوين بزاف كما كتشوفوا معايا. المهم كنتمنى كيف قلت لكم يعجبكم هذا الشكل هذا. صراحة كيجي كيف قلت لكم راه كيجي هماوي، كتجي صراحة واحد الكيكه اللي طالعه ما طالعاش بزاف بزاف وما هبطاش بزاف، صراحة كتجي هي هذيك الشكل ديالها، والمذاق الصراحة ما نقولكمش عليها. المهم غادي نكمل ان شاء الله، وغادي نفرق معكم واحد الطريف باش غادي تشوفوا ان شاء الله الشكل النهائي من داخل اللي علاش كنهضر. صراحة كيكة من اروع ما يكون كيف قلت لكم. يعني شوفوا غير من الشكل ديالها كتجي بحال شي زربيه الصراحة ما شاء الله. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديالها، الصراحة كتجي كيف قلت لكم واعرة واعرة بزاف. المهم هنايا غادي نفرق معكم واحد الطريف باش غادي تشوفوا ان شاء الله الشكل ديالها كيفاش كتجي من داخل. شوفوا معايا يعني كيكة اللي رائعة كيف قلت لكم بالفينو، صراحة ما فيهاش لا دقيق لا حتى شي حاجة، وكتجي صراحة هشيشه هشيشه كتذوب في الفم. فنتمنى اخواتي انكم تجربوها فعلا وتردوا عليا في les commentaires باش يعني بزاف الاخوات يتشجعوا ويديروها. الصراحة كيكة سهلة هكا تقدموها كيف قلت لكم لضيافكم عائلاتكم، هكا تديوها معكم كيف قلت لكم لشي بلاصة راه تحمر لكم وجهكم. شوفوا معايا غادي نقرب لكم يعني الكاميرا باش غادي تشوفوا يعني ديك الحبيبات كيفاش كيجيو، صراحة شي حاجة اللي رائعة رائعة. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيوه مع الاهل والاصدقاء ديالكم. وكنقول لكم اخواتي اخواني ما تنساونيش من les likes ديالكم والدعوات ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. بسلام عليكم.